أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأرسلناك للناس رسولا وكفى بالله شهيدا. فأعرض عنهم وتوكل على الله
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا أفلا يتدبرون القرآن أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله فيه اختلافا كثيرا صدق الله العظيم में जो बेबाक निकले